هلا حبايب قلبي، اليوم حلقتنا اني وفطومه، فطومه العتويه. يلا احكيني عاد. طبعا هاي الصغيرة العائلة ودائما نصور انا وياها. احب عقلها، احب عقلها. اي. بوسيني بوسيني، انا احب عقلها. طلعن والله ما يطلعكم، والله ما يطلعكم هم. شنو؟ وما يطلعكم بالزيارة. ليش؟ ما طلعهم. ليش فطومه انا مطلعهم؟ ما طلعكم. ليش خطية؟ ما مين يطلعهم؟ اطلعهم حتى يبدوا يحبونك. ها؟ حتى يعني يحبونك. من اطلعهم راح يبدون يحبوني؟ اي. ها؟ اي. انت راح اعطيك اختيارين. إيه. تختارين واحد من عندهم. ايش تختارين؟ زينب بنت الديوانية لو بنين الموسوي؟ بنين الموسوي. ليش بنين الموسوي؟ لأن هي أحسن من زينب، هي ما تصور هواي، هي زينب تصور هواي. بنين الموسوي ام الاشعار الحلوة. إيه. ما صور هواي؟ دهر دهر، شو دهر صار. بس أنا أحلى من قلها لحد ما اسمي فاطمة. زين نخيرك. اخيرك. اخيرك بين مديحه وعلي خفاجي. على الخفاجي. ليش؟ حلو مقاطعة. هاي اني البنية احبها كلش. تبسس دهر دهر، شو دهر صار ان شاء الله.